الإخوة والأخوات الحضور الكريم، باسمي وباسم جمعية الأعمال الاجتماعية لمهني الصحة وتفعيلا لبرنامجها السنوي، ومنذ إنشائها وتولي المكتب المسير للجمعية تسييرها، أخذ على عاتقه الاحتفال كل سنة بشريحة مهمة في منظومتنا الصحية. هذه الفئة هي عصب المنظومة ومركزه، إنهم أهل التمريض من الممرضين والممرضات. في كل يوم 12 ماي من كل سنة يحتفل العالم بكم وبدوركم المهم في النهوض بالأمم. فمهنة التمريض حصادها شريف وسيرها على مدى التاريخ، وجهدها مبارك موجه لتخفيف آلام المريض. كذلك لا وجود لرعاية طبية بدون مهنة التمريض. كثير بأنه في الدستور الجديد للمملكة المغربية تنص صريحا على الحق في الولوج للخدمات الصحية والحق في الصحة. فاش نقولوا الحق في الولوج إلى الخدمات الصحية، تولي جميع الخدمات التي نقدمها للمواطنات والمواطنين تصبح دينا في عنقنا، وجب علينا إرجاعه إلى أصحابه. وبالتالي فهي علاقة تكافؤ، علاقة مالك الحق مع من يقدمه، والانخراط في هذه الرؤية تستلزم كذلك تضحيات منا، ويستلزم كذلك توفير الظروف الجيدة لكي تشتغلوا. وتحدث سعد الرحيم على الظروف التي نشتغل فيها، حقيقة عرفت تحسنا، ولكن ما زلنا مطالبين بالمزيد من أجل أن نكون فعلا، خصوصا أننا نعاني اليوم من ندرة هيكلية فيما يخص الموارد البشرية. اللي حاضرين معنا اليوم كيعرفوا الأعداد اللي كنا كنشتغلوا بها، وشحال اليوم اللي بقى يعني منا في المراكز الصحية، وهذا يمكن أن يؤثر على جودة الخدمات لولا بأنكم كتعطيو مجهودات إضافية وتضحيات إضافية. إذن الشكر الجزيل لكل من يقف خلف هذه المبادرة، للجمعية للأعمال الاجتماعية لمهن الصحة بإقليم أسفي وشركائها، لهم جميعا جزيل الشكر. احنا ديما تنطلبوا منهم المزيد وتنشجعوهم على المزيد، وسيجدون إن شاء الله خير سند من أجل أن يتموا برنامج العمل الذي سطروه لهذه السنة والسنة المقبلة. فشكرا جزيلا للسي عماد والإخوة اللي معاه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني جوج النقط. النقطة الأولى هي بغينا نوقفوا واحد الوقفة ونصفقوا بحرارة على المركز الصحي بيرة. التميز اللي حظاو بها وصلتنا في واحد الوقت كانت عندنا زياره ديال السيد الوالي للمركز تصفيه الدم، وحقيقه غيرت الاجواء. كانت واحد الاجواء شويه ديال التوتر، وشويه ولات واحد الاجواء ديال الفرحه بهذا التتويج اللي حنا في المستشفى غرنا منه بزاف. وتنتمنوا ان شاء الله كما قال السيد المندوب نعملوا على هاد التميز هذا من ناحيه الجوده. النقطه الثانيه هي نبغي نشكر بزاف خوتي وخواتاتي، تنقولوا انا خوتي وخواتاتي سانسيرمون سو سون دي سور اي دي فرير، وتنتمنى سنة سعيدة للإخوان الممرضين والممرضات هذا اليوم هذا، وإن شاء الله تنطلب منهم باش نستمروا في العمل كمجموعة إن شاء الله باش نحققوا هذا التميز اللي بغينا إن شاء الله. راه تيبان لنا كان عندنا واحد الحلم إن شاء الله وراه غاديين فيه وغادي نستمروا كما تقول ديما أبا من أبا وكره من كره. غادي نستمروا في هذا العمل هذا ان شاء الله باش ما تقولوش نقضوا المستشفى الخميس، ولكن باش نردوا ليه الاعتبار ديالو ان شاء الله. وشكرا. هنيئا لكم بهذا الاجر الكبير عند الله، الله يتقبل منا ومنكم
يعني في هذا الجمع المبارك اللي يعني ديال اليوم العامل الممرض، كنهنيكم وكنهني نفسي يعني لحقاش فخوره بانتماء لهذا القطاع وفخوره بكون الشغيله في اسفي، خصوصا في اسفي لحقاش شفت تضحيات كبار من الشغيله الصحيه ومن الممرضين. كنعاود نشكر جمعيه الاعمال الاجتماعيه على هذا يعني باش تحتنا الفرصه باش نتجمعوا. والصراحه الفوز ديال بياضه، المركز الصحي بياضه هو فوز ديالنا كلنا، لحقاش المركز الصحي بياضه هو ديك لا بارتي فيزيبل ديال لايسبرغ.